انا وبسوق الباترون بتمرق هيدي المدام الحلوة من المغرب، من المغرب، وقالت لي انا متابعتك على انستغرام. ليك قد ايه مهضومة. انت سمعتيني كنهضر المغربية؟ كتهضر مزيان بزاف، ما صحابليش فكرتك مغربية عن جد. هي من طنجة، اعطيني كلمة طنجاويه. مارشابي. شو؟ مارشابي. تجرست. لا انا كنت عم بمزح، ما بعرف احكي مغربي. يلا مارشابي. مارشابي؟ إيه. شنو هادي؟ المارشابي هي مثل تروتوار؟ تروتوار. الرصيف. الرصيف. الرصيف مارشابي، هي كلمة جديدة تعلمناها. نيفيرا. نيفيرا؟ ولا اكيد مغربي ولا؟ هذه مغربي، طنجاوي، من طنجاوي. ما في ولا كلمة عربي منهم. شو هيك؟ نيفيرا. نيفيرا؟ شو يعني؟ ثلاجة. ثلاجة. براد. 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 شو يعني براد؟ براد بريق الشاي. ايه مش براد. وهيك. يلا nice to meet you.